معانا هنا عينه كدني. اهم حاجه في الكدني ان انت عايزك تعرف الرايت من الليفت. عشان تحطها اولا في الاناتوميكال بوزيشن، تحط اليوريتر يبقى تحت، يبقى نازل لتحت. الهايلم ميديال، ماشي. السوبيريور بول او الابر بول بيبقى برود، واللور بول بيبقى نارو، تمام. الاوتر بوردر بيبقى كونفكس، مفيش هايلم. الانر بوردر بيبقى فيه 3 كونفكستيز وفيه هايلم، تمام. طب ليه مثلا نحطه كده ما نحطوش كده؟ عشان عندنا في الهايلم عندنا انتيريور في الفين، الرينال فين. في الميدل في الرينال ارتري. بوستيريور في اليوريتر. يبقى اليوريتر هي اللي نازله لتحت، تمام، وهي الموست بوستيريور ستراكشر. عايزين العينه دي كمان عايزين نحدد فيها الاناتوميكال بوزيشن والسايت. ادي الهايلم ميديان، اللاترال بوردر، اليوريتر نازل لتحت، مش ويز جرافيتي، مش العكس. بص واخد بالك الكيرف ده مش عايزينه، احنا عايزينه دايما نايم على البوردر اللي تحت اهو، تمام. اليوريتر هو الموست بوستيريور ستراكشر، وهنا الارتري وهنا الفين. بص الفين البول بتاعه ضعيف ازاي وكولابست، تمام. يبقى دي كده ليفت. عايزين بقى نحدد السيرفيس اناتومي والليفل بتاعت الكدني. دي زي ما قلنا دي ليفت كدني، ادي اليوريتر نازل لتحت. فوق ده في الميد بوينت. الاول حاجه الابر بول ده 5 سنتيمتر من الميد لاين. اللور بول 7.5 سنتيمتر من الميد لاين، معنى كده ان البوزيشن بتاعها بيبقى مايل لنا كده، تمام. الليفل بتاع الابر بول بيبقى ميد لاين ما بين اللور بوردر بتاع البادي اكسترنال والترانسبايلوريك بلين اللي بيعدي ثرو الهايلم. اللور بول الليفل بتاعه ما بين الترانسبايلوريك ميد لاين وما بين الترانس تيوبيركل. ده عندنا كده البوستيريور سيرفيس. عايزين نعمل نحدد السيرفيس اناتومي بتاعتها من ورا، من البوستيريور ابدومينال وول. فوق هنا هي المفروض اصلا لاينج في ريكتانجل اسمه ريكتانجل اوف مورس. الريكتانجل ده عشان نحدد اضلاعه فوق هنا عند اللور بوردر بتاعه التيب ترانسفيرس بروسيس بتاعه تي 11. اللور بول هنا عند الترانسفيرس بروسيس بتاعه ال 3. الهايلم لايز ات ذا ترانسفيرس بروسيس ال 1. احنا كده حددنا فوق وتحت وحددنا الميد لاين. بعد كده هنا ده 1 انش من الميد لاين هنا اللي هو ميديال بوردر. اللاترال بوردر 3.5 انش فروم ميد لاين. دي الكدني دي عينه ثانيه عايزين نعرف السايد بتاعها. قلنا ادي الانتيريور سيرفيس، دي بالجنج اهو. بوستيريور سيرفيس فلات سموث اهو عشان ده ريستنج على البوستيريور ابدومينال وول، وده هنا فيه كذا اورجان بيعملوا الامبريشنز ده. عشان نفرق بقى بين البوستيريور من الانتيريور، حاجه بقى اللي هي الساينتفك. ادي الانتيريور، بص ده الفين، شايفين الوول بتاعه سين والليومن واسع ازاي. ده كده الارتري، شايفين الوول ثيك، تمام. وادي اليوريتر هنحطهم اهو. ادي الفين قدام، ارتري، يوريتر، موست بوستيريور ستراكشر. اليوريتر لازم يبقى نايم تحت، حطه ويز جرافيتي كده ونايم على الميديال بوردر، مش العكس. مش عايزك تحطه كده، الكيرف ده مش عايزينه، تمام. دي كده عينه رايت. هناخد بقى الانتيريور ريليشنز بتاعت الكدني. عندنا دي ليفت كدني ودي رايت كدني، تمام. الانتيريور ريليشنز بتاعت الليفت كدني عندنا ستارتين للستيج. هنفترض ان ده مسرح. ادي المسرح فوق بالستارتين بتوعه. المسرح عليه تعبان، وبعدين في جمهور كبير وجمهور صغير. الستارتين قلنا ايه؟ ده سوبرارينال جلاند وده سبلين. في النص ستومك كبيره، تمام، هي اللي ماليه الستيج. وبعدين هنا الستيج بتاعنا اللي هو البادي اوف بانكرياس. فوق البادي اوف بانكرياس في تعبان ماشي اللي هو السبلينيك ارتري، وبعدين في جمهور كبير اللي هو تبع اللارج انتستين، يبقى ده ديسندنج كولون. جمهور صغير اللي هو السمول انتستين او جيجينا. لو الطريقه اللي فاتت ما عجبتكش، عندك ايه؟ سوبرارينا، ستومك، سبلين، 3 اس بالعرض. بادي اوف بانكرياس، سبلينيك ارتري تبع السبلين اللي داخل جوه، سمول انتستين، ديسندنج كولون. عندنا هنا في الرايت في هنا سوبرارينال جلاند، الليفر هنا واخد اريا كبيره، تمام.
هنا رايت كوليك فليكتشر، هنا سكند بارت جيودينم حوالين الهايلم، وهنا في سمول انتستين. في طريقه احلى، هنا عندك اس اس اس، هنا اسات بالطول، هناك قلنا اسات بالعرض. سوبرا رينال جلاند، سكند بارت جيودينم، سمول انتستين او جيوجينم، رايت كوليك فليكتشر. الليفر ده طبعا احنا عارفين ان الليفر ماس كبير فوق فمنزل الرايت كده. ادي عندنا اس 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 بالعرض، سوبرا رينال ستومك سبلين، اس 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 بالطول، سوبرا رينال سكند بارت اوف جيودينم سمول. عندنا هنا ادي بوستيريور سيرفيس اللي هو فلات اهو، واليوريتر اهو نازل قدامنا. تمام، ادي اليوريتر نازل. في البوستيريور سيرفيس الريليشنز بتاعته، الدايفرام كفرز الابر ثيرد بتاع الكدني، البوستيريور سيرفيس الكدني. تمام، سيبريت ده كده هنا ليفت كدني، يبقى سيبريت ات فروم ال 12 ستريب وال 11 ستريب وال 11 انتركوستال سبيس. تمام، وعندنا تحت هنا اللور 2 ثيردز، هنا سوس ميجور ميديال، في النص هنا في الكوادريتس لامبورم، اللاترال هنا في الترانسفيرسس ابدومينس. يبقى الابر ثيرد دايفرام، اللور 2 ثيردز بتتقسم لثلاثه، ميديال انترميديات لاترال. ميديال سوس ميجور، انترميديات كوادريتس لامبورم، لاترال ترانسفيرسس ابدومينس. قلنا الابر ثيرد كفرد باي دايفرام، اللي هو الابر ثيرد كفرد باي دايفرام. لور 2 ثيردز احنا هنا في الرايت كدني، لور 2 ثيردز سوس ميجور ميديال، انترميديت كوادريتس لامبورم، اللاترال عندنا الترانسفيرسس ابدومينس. في الرايت كدني هنا هيفرق عن الليفت ان احنا عندنا في الرايت ال 12 بس، يعني الريليشن اللي فوق 12 ستريب وال 11 انتركوستال. ال 11 ستريب احنا قلنا ايه، ان الليفر بينزل الكدني بتاعته، فبالتالي دي مش بتوصل للليفل بتاع ال 11 ستريب. قلنا ان هنا الريليشن بتاعت قلنا الدايفرام سيبريت ايت فروم 12 ستريب. تمام، تحت 12 ستريب في سب كوستال فيزلز ونيرفز، يبقى عندنا الريليشن برضو ورا في سب كوستال فيزلز، سب كوستال نيرف، إليو هايبوجاستريك نيرف وإليو إنجوينال نيرف. هناخد بقى الجزء بتاع اليوريتر. اليوريتر بدايته بتبقى في الكدني الرينال بلفس، ونهايته بتبقى في البلادر الانتراميورال بارت لما بيدخل جوه. تمام، عليك طبعا مهم قوي هنا ان انت تعرف الكونستريكشنز. في كونستريكشن في البدايه، كونستريكشن في النهايه، وكونستريكشن في نص الباسوي، في نص الكورس. كونستريكشن في البدايه اسمه بلفي يوريتريك كونستريكشن، اللي هو عند الجنكشن ما بين الرينال بلفس وباقي اليوريتر. في واحد تاني هنا كونستريكشن عند الانتراميورال بارت. تمام، في واحد تالت في الجنكشن، احنا عارفين ان هو في الكورس ماشي، في جزء ماشي في الابدومين، في جزء ماشي في البلفس. عند الجنكشن ما بين الابدومين والبلفس بوينت اوف كروسنج بتاع البلفيك برين. طبعا هنا اهم سؤال ممكن يسالك فيه هو البلاد سبلاي بتاع اليوريتر. ممكن يسالك على البلاد سبلاي بتاعهم. طبعا انت هتقول له البلاد سبلاي بتاع سواء لو ابدومينال او لو بلفيك. لو ابدومينال هياخد، هو نازل من فوق، وهنا في الابدومينال اورتا، متخيلين ده كده الرينال ارتري والابدومينال اورتا، بياخد من الابدومينال اورتا. تمام، وبياخد من الرينال ارتري، وبياخد من الجونيدال ارتري. احنا عارفين ان هو سواء تستيكولار او اوفيريان الاثنين واخدين من الابدومينال اورتا L2. تمام، فهو بياخد من الجونيدال ارتريز، وبياخد من الكومون ايلياك. احنا الابدومينال اورتا ماشي كده، وبعدين متقسم لاثنين كومون ايلياك، بياخد برضو منهم. كل ده هو لسه في الابدومين، يبقى قلنا بياخد من ايه؟ رينال، ابدومينال اورتا، جونيدال، وكومون ايلياك. بعد كده ننزل على البلفس، بياخد لو هو بتاع ميل بياخد من الانفيريور فيزايكل. تمام، لو هو فيميل بيمشي تحت اليوتراين ارتري
فبياخد منه وبياخد من الفاجينال ارتري. يبقى لفه سريعه كده تانية، لو ابدومينال او بلفيك. ابدومينال هياخد من رينال، ابدومينال اورتا، جونيدال، كومون إيلياك. لو بعد كده ينزل على البلفس ياخد من يا اما انفيريور فيزايكل لو ميل، يا اما لو فيميل هياخد من اليوتراين والفاجينا. نيجي بقى على الفينس درينج. احنا فينس متفقين هنا انفيريور فينا كيفا، هنا الرينال فين. بالتالي هو ده لازق في الرينال فين، هياخد من الرينال فين. واحنا متفقين برضو زي ما قلنا في التستس ان الليفت لو هو ليفت بيعمل درينج في الرينال فين، لو هو رايت بيعمل درينج على طول في الانفيريور فينا كيفا. هو بقى بياخد درينج من الجونيدال سواء هنا او هنا. بعد كده بياخد من الانترنال إيلياك، في كومون إيلياك قسم انترنال واكسترنال إيلياك، بياخد برضه من الانترنال إيلياك. يبقى انترنال إيلياك، جونيدال سواء اوفريان فوق او تستيكولار تحت، وبعدين الرينال. ده كده فوق في الابدومينال. في البلفيك بياخد من الفينا كوميتانت بتاعت الارتريز اللي بتجيلها. متفقين ان هو لو هو انفيريور فيزايكل او يوتراين وفاجينا ليهم فينا كوميتانت بتعمل درينج على طول في الانترنال إيلياك فين. بعد كده هناخد جزء الليمفاتيك درينج بره اورتيك ليمف نود. دي فوق بره اورتيك ليمف نود زيها زي التستس، زيها زي الاوفري، تمام. بعد كده في نيرف سبلاي، موتور وسنسوري زي ما قلنا في البلادر هنقسمه موتور وسنسوري. الموتور بيتقسم سمباثيك وبارا سمباثيك. لو سمباثيك T12 L1 L2، بارا سمباثيك S2 3 4 زي البلادر بالظبط، وبرضه بيعدي في نيرف اللي هو بلفيك بلانكنيك نيرف. سنسوري برضه نفس الكلام، لينا البين الافرنت بين نيرف فايبرز بتطلع مع السمباثيك، نفس الكلام البلادر تطلع مع السمباثيك وتعمل ريفيرد بين في الدرماتوم بتاع هنا. بس هنا بقى T12 L1 L2.